والله يرضي عليك يا وليدي. ها. كنقول لكم الخوت، الله يخطي الرجالة من الدار، قسما بالله قسما بالله، اللي ما عندوش الراجل في الدار ضرب الخلا. ها انت. محمد الراجل بقاو الرجاله. ها الخوت، اليوم جينا نشاركوا معكم واحد ملي كانت جات المتابعة ديالك، المتابعة اللي كانت جات لعندي باش شفتي الثلاجه، وكنت ديما كنقول لكم راه كانت باقا لي الثلاجه، باقا لي الثلاجه، وعاد تسخر فيها الله. الخوت، انا ديت واحد الثلاجة الخوت، ها هي نشاركها معكم، ها هي الخوت. والله الا راه يدي باقي فيها الجير، كنجير واحد البيت عندي في قطعه وقلت راه نهود نصبغها، بقات لي المتابعة والله بلال وما شريتي لخالتي الثلاجة انا نعاونك فيها، انا عندي غير شريها لا شريها لا، قلت والله حتى نشريها الخوت. دبرت وتقاتلنا شوية هذاك الشيء اللي كيجي في اليوتيوب شوية، ومن هنا وشرينا عند واحد الاخ الخوت في العوامر، عنده المتر، عنده السلعة واعرة الخوت، الانواع ديال الثلاجة الصغيرة كبيرة، الماكينة الصابون، كلشي الخوت عنده الشغل واعر. هذا راه غير في العوامر، راه ما كايناش دابا في العرايش ولا شي حاجة. وراه عاد عنده السلعة ديال السفه، راه كان تيجمع الحانوت، هذه باقا عنده السلعة في الكراج الاخر كيسفها. ها انتم الخوت اللي بغيتو الطنجيات، الكيسان، هاد الكيسان اللي كنشارك مع داكشي اللي كنشارك معاكم راه كلشي ما عندوش. البريدات شحال مزيونين الخوت، هاك القدام شحال مزيونين الخوت، هذا ديال القزر كيبانو نقول لها ديال، كيبانو نقول لها ديال اش تيقولوا له، ديال الدجاج، هذيك ديال الطيب. ها انتم الخوت، الطباصل، العصارات، كلشي تبارك الله وصل عن بعد، هذاك كيسان، زلايف، اللي بغيتو، ها اللي بغيتو، ها. عنده هذاك الماكلة كيبيع بالخناشي وكيبيع بالعبار، اللي بغيتو الخناشي والعبار، اللي بغيتو القطوط ديال الحيوانات ديال الكلاب، كلشي عنده، البوطات، فران ديال الضو، هادو خرجوا الله عمرها سلعه كديتو، هذا هو الفران اللي كنت شريتو، حيت ما كنتي ديتو منها. فريكوات الخوت، راه جارتي فين جا؟ جا هاد الحانوت هذا في العوامره الخوت، جا حدا الحمام، الحمام القديم التشراوي، ها هو في هذا، ها انتم الخوت، جا حدا هذاك قيصرية في هذاك الشارع الحمام، ها هو كلشي عنده الخوت. قشع واعرين الخوت، علاش نمشي انا للقصر؟ هاي هاي ونمشي للعوامره، كلشي نشريه منها. ها انتم الخوت، طواجن، قصاري د العيد، البانيوات، ها نمشي للقصر، نمشي للعرايش، نمشي لهادي، العوامره فيها الخير تبارك الله والصلاة على النبي، وما دعمناش ولاد البلاد، يشتروا من عندنا ولاد البلاد، من عند من غادي نشريو. ها انتم الخوت، كلشي موجود، خصهم يصابوا لنا هاد الطريق هذا دابا، هما مساك كانت الطريق دابا معدله ما تعمرش الدنيا بالغبابر، والحق كلشي عنده نقي لداخل. الطويصه شحال الطويصات مزيونين في هاد الصيف هذا الخوت، حنا دينا من عنده هذيك، نتسناو دابا شي موطور نجيو نديو الثلاجة. يوسف خويا تا يفتح الباب مول الثلاجة، حنا وصلناها للدار حتى كيبان شي واحد، عرفتي الوالدة الخوت عاطير بالفرحه، عاطير والله الا عاطير بالفرحه الخوت. والوالدة الخوت غاطر بالفرحه كبيرة، جات ما بقات للسقوف والو. ها حنا الخوت شرينا لها حتى ديك الدريرجات ديالها، ها هما يا بلا ما ديتهم لعند النجار لا والو، شريت لها هاد الكريسي هذا هو ديالها، ديتو لها الكريسي ديالها هو الخوت، شتيه ها الكريسي ديالها ديتو لها الخوت. حليها حليها الوالدة، والوالدة غاطر بالفرحه، عرفتي اش قلت لك دابا؟ ها الفريكو ديالها الخوت، شتيه ها الفريكو ديالها، حلي حلي تا غير كتحسب ما كديرش. هذا الفريكو ديالها الخوت، دايرين له فين كيديروا البيضات ديالها والتخربيق. ها انتم الخوت، ها انتم كبيرة تبارك الله والصلاة على النبي الخوت. والله يرضي عليك يا وليدي. ها. كنقول لكم الخوت، الله يخطي الرجالة من الدار، قسما بالله قسما بالله، اللي ما عندوش الراجل في الدار ضرب الخلا. ها انت محمد الراجل بقاو الرجالة. ها انتم، ولكن ما شكون السبب؟ الملاليه. ها؟ الملاليه الله يكثر خيرها ويخلف عليها، قالت له ما نقوليش خالتي بهاد الثلاجة. ها الملاليه. والله ولكن راه جميع المتابعين داعي معاهم كامل، حتى هما راه تيدعمونا. الله يجازيهم بخير، كثر خيرهم ويخلف عليهم كاملين اللي كيسقسيو. سعيدة كيتابعوا بيا البلاد. الله يكثر خير واللي عاوننا ودعمنا حتى هو عاوتاني، الله يكثر خيرهم الخوت، احنا فرحناهم ولكن الخوت. الصدر كيبقى البلاليه. ياك. هي اللي زعماتك. هالبلاليه، واسمع البلاليه اش كتقول عليك. هي اللي زعماتك وكانت عندك وشافت الظروف ديالك. واسمع البلاليه واش تقول عليك يما، قلتي لها والله تا باقي عرقانه الخوت. شوف وعاد نكمل لكم الفيديو الباقية في القطعه، عاد نطلع القطعه، فهمتي الخوت؟ تنتقاتلوا هنا وهنا. انا دخلت في هاد الساعة الثلاجة وما كاين لا مدخول لا شي. والله الخوت راه اش نقول لك، راه الحمد لله وصافي، ودعاو معنا وهادشي ما كان، فرحنا الوالده، الوالدة زعما راه ما كايناش بحال هاد الثلاجة دابا. وساعتكم سعيدة، نكمل الفيديو في القطعة ان شاء الله. بلاليه شكرا شكرا بلاليه، خير خلف عليك. القطعة عرفتي القطعة شنو هي؟ القطعة هي الفيرما فين كنكونوا الخوت، فين كنفلاحه. يلا نتلاقاو تما ان شاء الله. ها انتم الخوت شوف كيرد لي الدنيا هنايا، ها الحويط رديتو الزرق، درت اللون شمالي البويبه كلشي الخوت. دابا عاد نجمع، والله الا صباغ عفريت الخوت، اللي بغى شي حاجة لا بغيتو نحط لكم النمرة ديالو نحط لكم النمرة ديالو. ودير شي تحية للجمهور، حتى عندك قناة في التيك توك راه كيعرفك. شوف الخوت راه عنده واحد الصفحة في التيك توك راه كيقيل يلعب اللايفات، هذا راه لاباس عليه هذا فلوس التيك توك كاع جماعة. والله الا ضحك ضحك ضحك، شو الشي يدير، ها تيحشم. ها انتم الخوت الكويزينه كيردها رضا واعرة الخوت، شتي ها انت صباع فريت، وقال لي غنصبغ لك هذا بالكريمي على حساب الفيديوهات ولا حساب اللايفات وكذا باش يعطي الضوء. وعطيني رايكم الخوت، وباقي عاد نسيكسو شوية ثاني اخوتي، ندبروا شي شوية عاوتاني. كنت نشري كاميرا راسي ولي كويمه ستيتو، وليت قلت اخو عندي هذه بلاصة اللايفات وكذا والبيرو ديالي ديال التصوير وكذا، وليت شريت للدار الثلاجة ما عندي ما ندير الخوت، فهمتي؟ ثاني تنطلبوا الله عاوتاني يرزقنا ويعاوننا، عاوتاني عاد نعدلوا البيرو ونسكسوا على الدنيا الخوت. ها انتم الخوت عاد ندخلوا هاد الدنيا اليوم. عندي قالت لي الوالدة نطلع نعاونك، قلت لها بلاش. اشنو خصك؟ ها ايوا ها انا قاديت الخوت، شوفوا الكليسه ردوا عليا قبيلة على قد الحال. ها قلنا الخوت الدنيا، ها انتم الخوت غتقولوا لي واش بينا البوجلابه البلاصة باقا نزرعهم وريضات الخوت، باقا نجيبو وريضات نزرعهم تمايا هاد البلاصة الخوت. غطيت لك العواد بقاو شي بانو بقا عصقوا، دابا نغطيهم تاني بشوية بشوية الخوت، راه القضية بقا صحة. كنا يبان صاكات السيساره كلشي بفلوس، كلشي خصك تشريه. ها البويت الخوت شكر رديتو، اقولوا لي باقي مرون. ها هو البيت فالخوت ردوا عليا. ها انتم بليصي بليص الخدام حصيره الحوايج تاع في علقتهم. ها انتم الخوت ردوا عليا. هاد الصبيغه اللي درت احسن من الاخرى، هادي كتفتح شوية الدرع ديالي لبلاصه اللايف. ها انتم الخوت هادي الكوزينة، ها الكوزينة الخوت ردوا عليا. هادي الكوزينة ها هي، علقت شغلي وعلقت العطريه، الحاجة اللي دايرة محتاجه كنعلقها الفوق، الفران ديالي لتحت. ها هادي الدوتشا كي دخلتها للدوتشا وحطيت فوق منها الحوايج موسخان، وحطيت فوق منها دوك الشامبوان وداك التخربيق ديال الدوش. ها انتم بقات لها البليصه بتسعة شوية. وخليو لي في التعاليق كي جاكم هادشي، واش هو هذاك ولا لا الخوت. يلا تحياتي لكم اخوتي، وشكرا لكم بزاف، شكرا شكرا بزاف على المتابعة وللمشاهدة الفيديو. تحياتي لكم جميعا، وهذه هي نهاية الفيديو اخوتي، وشكرا لكم بزاف بزاف، والله يرحم بها الوالدين، وتحياتي لكم، وخليونا شي تعليق زوين الخوت.